60 دقيقة هي اللي كتلعب في المقابله، كيقطع فيها اللاعب ما بين 10 حتى ل 13 كيلومتر، كيكون فيها ال fréquence maximale وكتكون فيها l'effort modéré. هدف. وهدف، هدف ثاني لفائدة فريق الوداد، هدف ثاني لفائدة فريق الوداد. الكرتي يهز شباك فريق الجيش الملكي بهدف ثاني. الوداد نوم المباراة فؤاد، الوداد نوم المباراة، ويعني في لا، المباراة أي لحظة كان فريق الوداد. المباراة تراجع المستوى ديالها والإيقاع ديالها، حتى بقينا كنقولوا بأنه حتى هدف ما غيتسجلش. جاء الهدف مباغت، كرة ثابتة، أخطاء دفاعية. حتى في الكرة الثابتة المدافعين ما داروش الحراسة اللاصقة وما داروش حراسة ديال المنطقة. إذا حتى الاستراتيجي وال niveau الاستراتيجي على مستوى الدفاع روما وتابعه الخدمة بزاف في هذا الاتجاه. حتى التقنية ديال العناصر المتواجدة في خط الهجوم. المنطقة فريق اللي سجل فيها الكارتي خص يكون فيها واحد، وإلا خص تكون رقابة لاصقة ديال الكارتي. وكيف قلت التقنية اللي عند العناصر ديال الجبهة الأمامية لفريق الوداد كتعطيهم باش يكونوا في أي لحظة يشكلوا خطر على فريق الجيش الملكي. هذا في الوقت اللي دفاع.